العقار في المغرب طلع الثمن ديالو لل plafond، البنوك حتى هما كيعطيو كريدي اللي فيه فوائد غاليين، كلشي غلا الا حنايا ما مغلينش عليكم، الا حنايا دايرين لكم promotion بارتما ب 20 مليون. فين سمعتيها؟ انا بغيت نسمع فين عمرك غتسمع شي بارتما ديال 20 مليون وفي جديدة وقريبه للبحر وفيها 60 متر وفيها كليسه وجوج بيوت وصالون و balcon و finition ناضيه، فيها صباغه الخيال. فين غتلقى هادشي كامل؟ قول لي فين غتلقاه؟ مفيني بكلشي ليها، في résidence فيه جميع المرافق العمومية. فين غتلقى هادشي؟ انا بغيت نسمع فين غتلقى. ما غتلقى حتى شي بلاصة اخرى. وحنا هادشي دايرينو خصيصا للدرويش، بغينا الدرويش يسكن، وحتى الناس اللي باغيين ينفيستيو حتى هما بغيناهم حتى هما يشريو باش ينفيستيو الفلوس ديالهم في les appartements اللي رخاص. فقريبا ان شاء الله انا نلونسيو لكم البيع، باقا سيمانه جوج سيمانات le maximum. résidence راه بقاوش فيه بزاف ديال les appartements، راه الناس راه ساكنين، راه الناس راه ساكنين، راه بقاو غير شوية ديال les appartements. فبغيتك انت تكون السباق الاول باش النهار اللي نلونسيو تكون انت الاول اللي غادي تشري.